سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ازيكم ايها الرايقين، ايها الزوافين الاساطير، اهلا بيكم في القسم ال19. ايوه زي ما انتم شايفين في العنوان وفي الصورة، القسم ال19 من حكاية ليون الاسطورية الوحش الاسود. وعايز اقول لكم يا شباب شكرا لكم بجد، يعني للصراحة ما توقعتش تكونوا متحمسين بالطريقة دي لحكاية هيون الاسطورية او تشوهيون. يعني 8000 لايك؟ لا خد 10 يا زيكو. وايه 2300 تعليق. شكرا لكم بجد. بدون مقدمات، لو ما شفتوش الاقسام اللي فاتت من حكايتنا الاسطوريه هتلاقوها في الوصف من قائمه التشغيل او من القناه، هتلاقوا تجميعه كده في القسم ال18. وبس يا جدعان، يلا بينا نكمل حكايتنا اللعينه وبنكمل بقيه الاحداث. وبنشوف تايو بيقول لبطلنا احنا هنمشي قريب خلال 5 ايام. فبيقول بطلنا بنفسه 5 ايام بالسرعه دي؟ فبيقول له تايو مفيش حاجه تفاجئك، احنا هنكون اول اللي هيبدا الحرب. فبيستغرب بطلنا من كلامه، وهنا بيدق تايو على صدره وبيقول ده هو قراري بصفة الملك، مش لازم يكون في حد دخوله اكتر روعة من دخولي انا واكتر عظامة مني، مش كده ولا ايه؟ وبعد كده بنروح لمكان تاني وبنشوف شخص بيقول اللعنة للاعتقاد بان احنا لازم نقابل الحمقى دول لانه شخص مع لقب حاكم موجود. وهنا بيقول شخص كده مش ده مضحك، وبنعرف انه ده من عشيرة السيف اللازوردي حاكم الرمح، واللي بيقول ما مرش وقت طويل من لما شغل منصب حاكم القبضة لكنه راح واتهزم من قبيلة عشيرة التنين الاحمر. وبنشوف شخص تاني واللي هو من عشيرة السيف اللازوردي حاكم السيف. وشخص تاني بيقول احنا مش مصدقين ان احنا اضطرينا نضيع اكسير التنين الصوفي علشان نعالجه. وبنعرف انه الشخص الثالث ده هو من عشيرة السيف اللازوردي كمان حاكم القوس. اما الرابع فهو من عشيرة السيف اللازوردي حاكم القبضة. وهنا بيطلع صوت ضخم رقيق وقاسي بنفس الوقت بيقول ايها الرمح كافي، سواء كنت موافق ولا لا فليون جزء من مجموعتنا، هو شخص عنده دور قيادي مهم. مفيش اكتر من كده جدال حوالين الموضوع ده، احنا هننهيه هنا. الموضوع الاكتر الحاح بالنسبة لنا دلوقتي هو ازاي احنا هنخوض الحرب دي ضد التنين الاحمر. فزي ما انتم عارفين قوتنا ادنى من قوتهم، ومع ذلك احنا عندنا النصل اللي ما بيملكلكوش ابدا. وانا بامن انه مش من المستحيل نقطع حلق ملكة الصيف المتغطرسة ديك. قبل ما نبدأ الحرب محتاجين لشخص عشان يعمل مهمة تطهير. فبيستغرب حاكم الرمح وبيسأل مهمة تطهير بالظبط هي ايه؟ فبيقول الصوت الضخم الوحوش الاربعة الاسطورية. فبيضحك شخص تاني وبيقول ده صحيح، لازم نتعامل مع المتغيرات غير المتوقعة مسبقا صح. وهنا بيكمل الراجل قائدهم حاكم السيف انا اسمح لك تطلق العنان للستة والسبعة، اتخلص منهم كلهم، هسمح لك تاخد اكسيرات كمان. فبيقول حاكم السيف مفهوم. فبيكمل السيد اتلقينا رسالة من قبيلة القرن من فترة قصيرة، هم هيعملوا خطواتهم قريب قوي، هتبدأ الحرب دي قريب جدا لينا. حاكم السيف عايزك تنسق معاهم حتى الوقت داك، عايزك تعمل مهامك على اكمل وجه، وبكده هيتم اختتام الاجتماع ده. وبعدها بنشوف واحد بيقول لحاكم السيف ثانية يا حاكم السيف، نظرا لانك تروح للوحوش الاسطورية كنت بتسأل ايهم هتلاحق الاول. زي ما انت عارف هيطلعوا اخوتي للطابق ال11، عشان كده مش عايز تكون في اي مشكلة هناك تكون معقدة كده. وبيكون اللي بيتكلم معاه هو حاكم الرمح واللي هو من عشيرة القرن يعني. فبيقول له حاكم السيف انا هروح للجنوب عند العنقاء وبعدها وعند الملك تايو. بنشوفه قاعد كده لوحده وبيقول هل ده بيرضيك يا عزيزي؟ فبيجي له صوت بيقول شوية وبطريقة غريبة وشكل غريب. بيقول تايو هل هو بجد الطفل اللي كنت بتتكلم عنه؟ فبيرد الصوت انا متأكد من ده، هل اخطأت بأي حاجة من قبل قلتها لك؟ فبيقول له تايو لا اطلاقا. فبيقول الصوت اخترع غيمة هوهو وسحاب الجن بدون اي تلميحات وفاز بمعروف ادواره، انت مش بتعتقد انه هو اثبت بالفعل امكانياته بما يكفي؟ فبيقول تايو ده صحيح، اذا انت بتقول انه هو مش كده الشخص اللي تلقى نعمة الموت، انا عايز بجد ان انا احاول ادربه بنفسي. فبيقول له الصوت انت بتخطط تحصل على تلميذ اخيرا يا تايو؟ فبيقول تايو اذا كان ممكن وبعد كده وفي اليوم التالي وبعد معركته مع جانج عقد قبيلة الأرن مهرجان صغير للترحيب بضيوفهم واللي هو بطلنا هيون يعني. وعلى الرغم انه من الأغلب كانوا هم مش عايزين يتركوا أي حاجة ما عملوهاش قبل بداية الحرب وبس. وبنشوف هيون قاعد وبيبص لهم وبيقول لنفسه في كتير من الضحكات هنا، النوع ده من الأجواء ما بيناسبنيش إطلاقا.
وبعدها بيلاقي شخص جاي له وبيقول له اي انت المبتدئ اللي ظهر بالفتره الاخيره، اذا كنت انت مبتدئ كان لازم تقف على رجليك عشان تحيي الاكبر منك، ازاي تجرؤ تخلي واحد من الكبار يجي لك بحد نفسه. فبيقول بطلنا بنفسه سمعت انه فيما مجموعه 9 من الغرباء اللي انضموا للقبيله، هل ده واحد منهم؟ من المضحك قوي انه ده شخص مش اكتر من ضيف طفيلي بيحاول يفرض سيطرته عليا، وبيهشه بطلنا وبيقول له هي اتحرك انا مش قادر اشوف حاجه منك. فبيتعصب الراجل وبيكون هيهجم على بطلنا، فبتيجي ادواره وبتقول هو في مشكله هنا ولا حاجه؟ فبيتفاجئ الراجل وبيقول الأميرة لا طبعا، أنا سمعت إن إحنا حصلنا على ضيف جديد من برا عشان كده جيت أقدم تحياتي ليه. فبتقول له دورة آسفة ولكني خدته في جولة بالأرجاء هنا وما أعتقدش إنه يحتاج لمساعدتك. فبيبص للراجل اللي بطلنا كده بعصبية وبيمشي. فبيقول بطلنا ما كانش في أي داعي اللي أنت عملتيه. فبتقول له دورة أنا عارفة، أنا بس مش عايز أعكر أجواء المهرجان. وبتقعد جنب بطلنا وبتقول له انا اعتنيت بالبيضه بتاعتك. فبيقول لها هيون شكرا ليكي. فبتقول له دوارة ده لا شيء، احنا ممتنين اكتر ليك، ما عندكش ادنى فكره عن مدى حماس الشيوخ دول يا اخي، وبنعرف انه سالوا شيوخ بطلنا هيون اذا كانوا يقدروا يتركوا البيضه في القبيله بينما هو هيروح للحرب حتى يقدروا يدرسوها اكتر. ممكن يكون السؤال طريقه بسيطه عشان نقول الشيء ده، الحقيقه هم توسلوا لبطلنا كتير قوي وانهم ما كانش عندهم حاجه كبيره زي دي عشان يدرسوها من وقت طويل. وبيقول بطلنا انا بجد مش عايز اتذكر الوجوه اللي اظهروها الشيوخ دول في الوقت ده. فبتقول له الدوره على اي حال ما اعتقدش ان انا فاكره ان انا شفت السلسله الملتفه حوالين دراعك دي من قبل. فبيقول لها هيون في الواقع كنت في حاجه انا عايز اطلبها منك، خدمه كده بسبب الشيء اللي في ايدي. فبتساله الدوره ايه هي الخدمه دي؟ فبيقول لها هيون كنت امل انك تقدري تتحققي من الاداه دي مع مهاره البصيره الخاصه بيكي، في شويه حاجات اقدر اكتشفها بنفسي ولكن مش كل حاجه. فبتقول له الدوره اعتقد انها اصفاد وهي قديمه قوي، لو حكمنا من الماده فبين انها مصنوعه من الحديد المقدس. لا ده مش هيكون منطقي نظرا لانه ما عادش في اي شيء متبقي من الوقت داك منه حتى دلوقتي، يعني ناهيك عن وجود عنصر كامل منه كده. الشيء الوحيد المؤكد ان العنصر ده مش مكتمل. فبيقول لها هيون بجد ازاي يعني؟ فبتقول له ادواره بالحكم من خلال المفاصل المتصله ممكن نقول انه في جزئين متبقيين على الاقل علشان تكتمل الاداه دي، ولكن لو بصيت في التفاصيل ففي دليل على انه في المجمل في 3. الجزء الاول هو اللي عندك بالفعل يا اخي، والتاني هيكون اغلال في الرجل، والاخير هيكون حاجه كده تتلبس في الرقبه بيلبسوها المسجونين في العقاب. اعتقد انه الاجزاء ال3 بتشكل القطعه الكامله، ولاكمال المجموعه هتحتاج تلاقي الاجزاء التانية اللي هتسمح لك كمان تعرف شويه حاجات عنها. فبيقول لها هيون في حاجه تانية. فبتساله ايه؟ فبيبص يوم كده قدامه بيقول انا عايز اتعلم الفنون القتاليه دي، هل ده هيكون ممكن؟ وبنشوفه هو بيتفرج على قتال ما بين 2 من قبيله القرن وبينهم طاقه كده غريبه جدا. فبتقول له ادواره الفنون القتاليه الخاصه بقبيلتنا ازاي؟ فبيقول بطلنا بنفسه الفنون القتاليه تقنيه فريده لقبيله القرن وهم مترددين قوي في انهم يمرروها للغرباء، ربما كان ده هو سبب عدم تمكن ادواره من الرد على طلبي فورا. سالت بس بامل ضئيل ولكني توقعت نوعا ما من الرفض. فبتقول له ادواره انا هسال والدي بكره الصبح، ومع ذلك ده مش شيء ممكن نسمح بيه بسهوله. فبيقول لا بطلنا مفيش مشاكل، انا عارف انه ده طلب صعب. وبيقول لنفسه طيب لو ما علمونيش فهحاول اتعلمه بنفسي، على الرغم ان الموضوع ممكن ياخد زياده وقت بس مني. وبعدها بنشوف تايو بيقول ايه الفنون القتاليه؟ طلب كاين ده كنت بتساءل ليه جيتي علشان تدوري على ابوكي في وقت متاخر من الليل، فبين انه بنتي مهتمه قوي بالراجل ده. فبتقول له دورة فهو مرشح محتمل لسيف الين. فبيقول لها تايو ما اعتقدش انك هتبصي له بنظره ايجابيه للدرجه دي. فبتقول له دورة ما تدعيش انك مش فاهم يا ابي، انا عارف انك بتفكر بنفس الشيء زيي. فبيبص لها تايو كده بنظره غريبه وبيقول لها معاكي حق كاين، الولد داك عنده امكانيات عظيمه وعنده شويه شجاعه كمان. فبتساله هل هيسمح له يتعلم الفنون القتاليه؟ فبيقول لها تايو طبعا لا، لكن هسمح بده في ظروف معينه. الدوره انت عارفه القيود اللي بيخضع عليها الوسيط الروحاني مش كده؟ فبتقول له الدوره ايوه يا ابي عارفه. فبيقول لها تايو انت الوحيده ضمن ال 200 سنه الماضيين اللي حققتي رغبه قبيلتنا اللي طالما كنا عايزينها، وهي الحصول على مهاره البصيره. قريب هتاخدي مقعد الوسيط الروحاني في قبيلتنا، عشان كده اذا كان ده هو الشخص اللي اخترتيه فعليا فلازم يثبت نفسه اكتر. فبتقول له دوره افتكر انه ممكن هو يعمل شيء زي ده بسهوله. فبيضحك تايو وبيقول لنفسه بنتي المسكينه اللي بقت مرتبطه باسرار قبيلتنا كان لازم تتعلم ازاي تبقى بنت ناضجه ومسؤوله من لما كانت صغيره قوي بسبب وضعها، مع العلم بانها تضطر بعدين تتحمل مسؤوليه اكبر على كتفها وهتمشي في طريق كله شوك. فبيقول لها تايو هل عايزه تدي
تدي والدك كده حق ولا حاجة. فبتقول له ادوارا كفاية يا ابي كلام سخيف. وبعدها وفي نص الليل بيشوف بطلنا بيتمشى وبيقول لنفسه الحديد المقدس، هل ده بجد الحديد المقدس؟ وبنعرف انه في كتير من انواع الاعشاب اللي ممكن يستخدموها لصناعة الاكاسير، وفي كمان كتير من المعادن اللي ممكن يستخدموها لصناعة القطع الاثرية، ومن بين كل المعادن دي بيتقال انه الحديد المقدس هو الافضل. ولكن زي ما بيتقال انه الحديد المقدس قوي جدا فهو نادر قوي، لدرجة انه محدش في البرج تقريبا شاف المادة دي شخصيا. ولكن بغض النظر عما اللي بتقوله شائعات، فبطلنا عارف انه الحديد المقدس موجود، لانه السيف اللعين اللي خلى بطلنا يدخل الفوضى دي كلها كان مصنوع من الحديد المقدس. وبيقول هيوم بنفسه كانت دي هي مادة السيف اللي اذت اخي في الماضي. اذا كانت السلسلة كلها مصنوعة من الحديد المقدس، فاي نوع من الوحوش كان هو الملك الاسود، واذا كان هو بالقوة دي فليه ما فيش اي شائعات عنه؟ وهنا بينده واحد عليه من الرجاله وبيقول اوي يا راجل يا جديد، انت ايه اللي بتعمله بانك تتمشى كده في وقت متاخر من الليل؟ هل فاكر انك تقدر تهرب مني؟ كنت محظوظ قبل كده لانك قدرت تستخبى ورا الاميره. فبيلف بطلنا وبيبص له كده، فبيساله الراجل ايه عايز تقتلني ولا حاجه؟ وبعدها وفي صباح اليوم التالي بنشوف الراجل عينه متورمه كده وبيصبح على بطلنا وبيتمنى له يوم كويس. وبتكون ادواره مستغربه وبتيجي عند بطلنا وبتقول له انا جيت يا اخي. فبيسالها ايه هو القرار؟ فبتقول له ادوارا انت فعلا بتدخل للنقطه دي مباشره اول ما بتشوفني؟ على العموم مشيت الامور بخير، حتى ان هو اداك اذن انك تدخل ارشيف مهارات المستوى البرونزي. فبيستغرب بطلنا وبيقول ارشيف المهارات؟ فبتقول له ادوارا في الاساس هي مكتبه بنحتفظ فيها بكل مجلدات الموجونو او الفنون القتاليه اللي انشاناها. بيتقسم ارشيف المهارات لاربع مهارات بناء على قوه الموجونو اللي بتحتوي عليها، وبيتم تصنيفها للحديدي والبرونزي الفضه والذهب. ما بنسمحش للعاده انهم يدخلوا لارشيف المستوى البرونزي وما فوق، لكن باين انه والدي بيهتم بيك كتير قوي، بس في شرط يا اخي. فبيقول لا هيون شرط ايه بالظبط؟ فبتقول له ادوارا انت ما تقدرش تحصل على اي مساعده مني او من بنت او من اي شخص تاني. ابي بيأمرك تدرس مجلدات المهارات وتلاقي التنوير بنفسك وتفهم. قال والدي انك تقدر تبقى هناك طوال فتره ال5 ايام، ولكن لو نجحت في الاختبار فوعد والدي بانه هيعلمك الفنون القتاليه خلال فتره الحرب. فبيتفاجئ بطلنا وبيقول لنفسه هيعلمني الملك القتالي تايو بنفسه. وبيجي اشعار من النظام انه بطلنا خد مهمه جديده، مهمه مفاجاه، اختبار الملك القتالي. وبيقول النظام شاف فيك ملك قبيله الارن تايو امكانيات كبيره من البرج التعليمي وعايز يختبرك. علم نفسك طريقه جديده عشان تنشئ دوره المانا الخاصه بيك عن طريق انشاء فنون قتاليه خاصه من خلال دراسه مجلدات المهارات ذو المستوى الحديدي والبرونزي. الحد الزمني 4 ايام. المكافآت دروس تعليميه من الملك القتالي، مجلد مهارات القبضات ال8 المتطرفه، الحق في وراثه سيف الين. فبيقول بطلنا بنفسه القبضات ال8 المتطرفه وسيف الين، على الرغم ان انا مش عارف ايه هم المكافاتين دول، الا انه حقيقة ان انا هكون قادر اتعلم الفنون القتاليه من الملك القتالي تايو بتخلي المهمه جذابه قوي. ولكن انا لازم انشئ فنون قتاليه خاصه بيا خلال 4 ايام. ايه درجه الصعوبه المجنونه دي؟ انا مش عارف ايه اللي عايزه الملك القتالي مني، ولكن دي فرصه واختبار ليا. فبيقول لها بطلنا انا لازم اروح فين دلوقتي يا ادوارا؟ وبيقول لنفسه لازم انجح في الاختبار ده مهما كان. وبعدها بتاخده للمكتبه وبتقول له ده هو ارشيف المهارات. وفقا لتاريخنا تم انشاء ارشيف المهارات لما جاب سوهو مؤسس قبيله القرن اسلفنا لعالم البرج. عندنا كل انواع المستندات في الارشيف ده اللي بتشمل كل مهارات لجميع الموجانو اللي انشأوها جنسنا، وشويه لفايف سحريه وكتيبات للكيمياء والكتير من الكتب القديمه التانية. ودي نهايه ارشيف مهارات المستوى الحديدي. ورا المستوى ده هو البرونزي، وورا داك هيكون في حراس صارمين بيمنعوا الدخول لارشيف المهارات للمستوى الفضي والذهبي. عشان كده يرجى انك تمتنع انك تروح لهناك ابدا اخي انا. فبيقول لها بطلنا عارف ما بيتسمحش ليكي تقدمي اي مساعده، فما فيش داعي تشعري بالاسف، انا ممتن لمساعدتك حتى دلوقتي. وبيفعل بطلنا عيون التنين وبيقول لنفسه في الوقت الحالي انا محتاج ادور على الكتب اللي انا محتاجها من بين الكتب التي لا تعد ولا تحصى دي. هتكون الاشياء المهمه مهتريه اكتر لانه الناس هيقراوها كتير. وبيبدا يختار الكتب قدام الدوره وبيقلب الصفحات بسرعه جديده. وبيقول المهارات الداخليه، نقاط الوخز بالابر، وايه هي الفاكهه والنبض.
انا مش فاهم اطلاقا بسبب المصطلحات الصعبة. ما فيش باليد حيلة على ما اعتقد، لو ما قدرتش افهمه فلازم احفظ المحتوى في الوقت الحالي. وهنا بنشوف ادوارة واقفة جنبي وبتقول لنفسها هل كان عندي اخي شوية معرفة بالفنون القتالية من قبل؟ ازاي قدر يختار كتاب تحولات تندون المقدس؟ كتاب تحولات تندون المقدس هو اكتر الاساسيات بساطة، ولكن تعلمه هياخد وقت طويل قوي. هل مش هيكون زي السم لي لو عرف الموضوع ده دلوقتي؟ وبنعرف انه بطلنا كان بطيء في القراءة في البداية وخد كتير من الوقت، لكن بعدها خلص كتاب ورا الثاني ورا الثالث ورا الرابع، وبدأت وتيرة قراءته في الزيادة، وبدأ وقتها عدد الكتب اللي انهاها انه يرتفع. الا انه ما كانش قادر انه يفهم الكثير من الكلمات، لكنه كان قادر يفهم مضمونهم. ما بيعنيش امتلاك الكثير من المواد بالضرورة انه ده افضل، فانشاء وعاء ضخم وقوي شيء لابد منه قبل ما تبدأ بانك تملي الوعاء ده، زي كوباية مية كده وبتمليها مية. عشان كده في حالة بطلنا ما كانش لازم يركز على المانا في البداية، ولكن لازم يركز اكتر على توسيع وتعزيز دورته السحرية. وبنشوف انه قدامه كتب كتيرة وبيقول بانه الموضوع معقول. فضلت اركز على زيادة المانا حتى الان، ما فكرتش نهائيا بشأن دورتي السحرية اطلاقا. عشان كده اول حاجة لازم اعملها ان انا اقوي دورتي السحرية، بعدها استخدمها بشكل طبيعي وانا بقوم بتقويتها. اما دلوقتي اعتقد ان انا لازم انهي قراءة البقية. وبنشوف بعدها اطنان من الكتب قدامه وبيبدأ قراءة بيهم كلهم. وبعدها بنشوف بطلنا مستغرق في تفكيره وبيقول دانجيون هو الدنتن ذات نفسه، المهارات الداخلية هي المانا، خطوط الطول هي قناة المانا، والوونجي هو تيار المانا ذات نفسها. بيركز التدريب الداخلي على جمع المانا من الوونجي، تيار المانا اللي بيتدفق في الجو وتخزينه من خلال التنفس جوه الجسد في قنوات مختلفة منتشرة في كل أنحاء الجسد واللي ممكن تتحرك فيها المانا. وكل ما زادت قدرة الإنسان على تدوير المانا في كل أنحاء الجسد كل ما بقى جسده أقوى بكتير. الأجزاء اللي بتتحكم في تدفق المانا هي نقاط الوخز بالإبر، بتقع في مراكز مختلفة من قنوات المانا، وتقدر تفتح القنوات وتقفلها زي السد. خطة الوخز بالإبر المانا بتتدفق زي النهر، ده شيء مش ضروري للأجناس اللي بتنتمي لعرق التنين في المقام الأول، لأنه دي طريقة مصممة خصيصا ليهم. لكني بشري بختلف اختلاف كبير عن التنانين، محتاج لشيء زي نقاط الوخز بالإبر في دورتي السحرية، فخلينا نسميها نواة. إذا كان بإمكاني أنشئ زي النواة دي في كل زاوية من قنوات المانا الخاصة بي وأتحكم بيها زي ما أنا عايز، هكون قادر كمان اتحكم في المانا زي ما انا عايز. وبيضحك بطلنا وبيقول النظام انه هو انشأ مفهوم جديد للدورة السحرية وابتكر مجال جديد معرفوش لسه اجناس التنانين، وحصل على سمة جديدة وهي متدرب، وحصل على لقب جديد مستكشف، وحصل على لقب جديد مبارك من المانا، وتم انشاء مهارة جديدة التحكم الكامل بالمانا. وبدأوا الحكام والشياطين في الطابق 98 يبصوا ليه باهتمام شديد، فبيستغرب بطلنا وبيقول لنفسه بقوا الحكام الشياطين من الطابق 98 مهتمين بيا ليه؟ ولأسباب مجهولة بيسكنوا الحكام والشياطين في الطابق 98 بيراقبوا العالم من الطابق 97 وما دونه، ولو ظهر لاعب ملفت للنظر هيباركوه بقوتهم الشديدة اللي حصلوا عليها، ممكن يمنحوه منصب مبعوث من خلال يظهروا قدامه، وزي ما عمل قبل كده هيرمس مع بطلنا، او من خلال رسائل زي دي. وبنشوف لسه بطلنا بيقول لنفسه ولكن دي كانت حالات نادرة قوي، لدرجة ما كانش الا في حالة او اتنين حتى جونجو اخويا ما تلقاش رسالة زي دي. اعتقد انه ده بيعني انه نظرية النواة جذابة قوي على اي حال في شيء واحد انا متأكد منه، ده هو المسار اللي انا لقيته واللي هو صحيح اصلا. كمثال على ده السمة اللي انا خدتها متدرب بتتيح لي وصول اسهل لتدفق المانا في الجو، وبتزيد المقدار اللي ممكن استخدمه في المرة الواحدة من التدريب الداخلي، كما انه سرعة استرجاع المانا بتزيد. مش بس الزيادة بشكل كبير في كمية المانا اللي ممكن اجمعها، ولكن ممكن كمان اجددها بمعدل اسرع. وممكن نقول كمان انه كل ما تمكنت من استخدام المانا واسترجاعها بشكل اسرع كل ما بقيت اكتر كفاءة في استخدام السحر ده، لانه زي حلم لاي لاعب بقى حقيقي. والمثال الثاني هو اللقب ده، وبيلاقي اللقب اللي هو مبارك من المانا بيزيد 15 من قدرات السحر واتقان مهارة الدورة السحرية 9%. وبيقول لنفسه ما زادتش سحري بمقدار 15 وبس، بل زاد اتقاني كمان. لكن دي مش النقطة الاهم، انا قادر استخدم انواع مختلفة من السحر بدون شروط. في الاصل كان لازم استخدم ايجيس بشكل منفصل عن السوار الاسود، ولكن دلوقتي وبعد ما حصلت على اللقب اللي انا حصلت عليه ده مش هيكون الشرط ده مهم اطلاقا. والمثال الاخير هو المهارة دي التحكم بالمانا SSS.
أقدر أسحب المانا من الجو وأحولها لقوة سحرية، وبيؤدي الإتقان الأكبر لتسريع عملية التحويل. متقن منها دلوقتي 0. الصيغة السحابية دليل المانا كلها حاجات أقدر أتحكم بالمانا بمهارة هتساعدني أوي أستفاد من سحري بكفاءة أكبر، على الرغم إنه التقييم الحالي للمهارة منخفض أوي مع إنشاء النواة والتدريب الداخلي الجديد، فمش هحتاج للقلق بشأن ده في الوقت الحالي. دلوقتي بعد ما حصلت على البنية الأساسية هحتاج بس أنتهي من البقية باستخدام الموارد، وفي موارد لا تعد ولا تحصى هنا قدامي. أقدر ألاقي المعلومات اللي أنا محتاجها هنا. وبيبدأ بطلنا يدرس، وبعدها بنشوف إدوارة نايمة وبتصحى وبتسأل نفسها غفيت إمتى، وبنعرف من إدوارة إنه بطلنا هو في اليوم الثالث. وبنشوف إدوارة بتبص على بطلنا اللي واقف كده وباين إن هو ما نامش أبدا، فبتقرب منه وهي بتقول عينيه مالها؟ انا عارفه اللي هو بيعانيه، بما ان انا شفت ده من قبل عند بنت وبقيه رجاله القبيله. زي ما هو الحال لما تمسك حاجه اثناء المشي من خلال الضباب ما تقدرش تشوفه او تتنبأ بيه، فلما تنشئ فن قتالي خاص بيك تماما، الشعور اللي بتشعر فيه لما ترتفع عن الارض، التنوير. وبعدها بتنطلق طاقه شديده جدا حوالين بطلنا هيون، وبتطير الكتب، وبتتفاجأ ادواره من اللي بيحصل ده. وبنشوف واحد من الحراس بيقول هاي ايه اللي بيحصل هنا؟ ثانيه واحده. وبيبص الراجل لجسم بطلنا وبيقول تم فتح وريد المانا الخاصة بيه و12 خط طول، مر 3 أيام بس. هو بالفعل طهر الشوائب كلها، مش ده مستوى يانج كونج؟ وهنا بيقول بطلنا ادوارة، فبتقول له ادوارة ايوه يا اخي. وبتقول بنفسها على الرغم ان شهادته طوال الايام ال3 اللي فاتت، الا انا بشعر ان الراجل اللي واقف قدامي هو شخص مختلف تماما. وبيدق قلبها كده، فبيقول لها هيون انا جعان اوي، هل في اي حاجة تتاكل؟ فبيحطم مشاعر البنت ادوارة يا حرام، ولكن بعدها بيقعدوا بياكلوا. وربما ده كان بفضل اللحظات الحاسمة، ولكن بطلنا شعر دلوقتي بالراحة بما يكفي عشان يعمل محادثة مع ادوارة اثناء قراءة الكتب. وبنشوفه بعدها بيقول بعد فتح وريد المانا بتشتغل الدورة السحرية بشكل افضل من قبل دلوقتي. وبيقول النظام انه تم الانتهاء من المرحلة الاولى من الدورة السحرية. المانا بقت بتمشي في الدورات المفتوحة حديثا عشان تنظف الشوائب من جسمه. حالة ايقاظ الحالية 99.7. وبيقول لنفسه حتى ايقاظ الجسم زاد في بالعادة 360 نقطة للوخز بالإبر في جسم الإنسان. بعد فتح ال36 الأساسيين هبدأ إن أنا أفتح النواة واحدة ورا التانية من خلال تمرير المانا من خلال الدورة السحرية. على الرغم إنها قللت من القوة السحرية للدائرة السحرية لأنها كانت أكتر كفاءة لحد كبير. وبتسأله إدوارة هل خلص كل حاجة؟ فبيقول لها بطلنا خلصت من حوالي 95 ولسه محتاج ل 5% بس. فبتستغرب وبتسأله أنهي 5%؟ وبتقول لنفسها حتى لو كانت مجرد أساسيات التدريب الداخلية لأنها لسه عملية إنشاء موجون جديد تماما. بس هل أنهى كل ده خلال 3 أيام تقريبا؟ الشخص ما كانش عنده أي معرفة بالفنون القتالية من قبل. وبتسأله إيه اللي محتاجه؟ فبيقول لها بطلنا اللون. فبتتفاجأ ادوارة وبتقول له ها قصدك ايه؟ فبيقول لها هيون باين انه كل الفنون القتاليه ليها سمتها الخاصه، سواء كانوا من الدرجه الثانيه الثالثه، لكل منهم اهدافه الخاصه. ركز كتاب تحولات تندون المقدس على اكمال الوعاء، وركز التدريب الداخلي الثالث على اخذ الطاقه من الجو، وبعدها بتساعد فنون التنين السماوي على استكمال تطوير الطاقه الداخليه. ولو تعمقت اكتر من كده كان في حاجات تانية كتير. اللي انا انشاته حتى الان هو الاشياء الجوهريه جدا، بس عشان اخلي الفنون القتاليه قابله للاستخدام لازم يكون لها خصائصها الخاصه، لكني لسه مش بمتلكها. فبتقول له ادوارة هل في اي حاجه بتدور في ذهنك؟ فبيقول لها بطلنا لسه. وبتساله ايه اللي هيعمله؟ فبيقول لها هيون محتاج ان انا ابدا من جديد ان انا ادور في ارشيف المهارات ذو المستوى البرونزي. وبعد كده بنشوفه مجهز كتب كتير قوي، وبيقول فاضل لي يوم واحد دلوقتي، انا محتاج ادور عن اللي انا عايزه في الوقت المتبقي لي. فهل يا ترى بطلنا هيون هيقدر يكمل المهاره بتاعته؟ ايه اللي هيعمله الملك تايو لما يعرف ان هو بالفعل انشا فن جديد وفاضل له شويه خطوات ويخلصوا؟ كل ده واكتر هنعرفه في الاقسام اللي جايه من حكايه هيون الوحش الاسود. فلو وصلتم للدقيقه دي من الفيديو ما تنسوش يا شباب تكتبوا في التعليقات شوكو بوكو وبس. ما تنسوناش من اللايكات الاشتراكات، ما تنسوش تصلوا على النبي الكريم، تذكروا الله. اشوفكم ساعتها بخير ان شاء الله. شكرا على المشاهده، سلام.